السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا bien، وان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا la vidéo وانتم في احسن اجمل حال يا ربي. اليوم البنات رانا في شهر شعبان، راه قريب شهر رمضان، ان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحة والهنا. بديت لكم الروتين تاعي البنات من الصباح، كنت دايرة congeler شوية تاع مسمن كما راكم تشوفوا، وراني نحضر في القهوة والحليب تاعي باش نستقهوى. اول حاجة البنات درتها، درت مسمن تاعي حميته، راح نحطه في هذا الطبسي. وهذا الطبسي اللي راكم تشوفوه البنات درت فيه رفيس، حكمت هذيك المسمن وفتتها، رجعت صغيرة كما نقولوا، فتتها مليح، ودرت شوية نتاع عسل وشوية زبدة وعسل، وتقدروا ديروا لها sucre glacé من الفوق ولا مكسرات. رفيس هذا وانا درتو هكا عادي، وزوج ولا ثلاثة مسمنات خليتهم هكا، يعني هكا درت كي شغل نوعين بعجينه واحدة، يعني غير بالمسمن، ودرت زوج اشكال. هذو درتهم البنات وجدتهم، ورحت مباشرة البنات نحضر في الطعام. كنت دايرة طعام الغداء لهنا البنات. بديت بالمرقه هي الاولى، درت فيها الدجاج، درت فيها الحمص وكل شيء. وبالنسبة للخضره بطاطا وكل شيء راح نديرهم في يعني البنات راح نديرهم مع الاخير. خليت البنات الطعام تاعي يطيب ووجدته مباشرة، ومن بعد قلت نوجد حاجة القهوة تاع الحشيه، مادام انا راني في الكوزينة قلت نوجد كيكة تاع زوج بيضات خفيفة هكا، نوجدها القهوة تاع الحشيه. والطعام راه واجد ويحضر، يعني راه طيب وواجد وحاضر، حنحطو ان شاء الله في الغداء. ورحت نحضر للحشيه البنات. انا من نوع كي ندخل للكوزينه لازم نقضي كل شيء حتى صوالح الحشيه، باش كي نشد بلاصتي نقعد فقط نحمي فقط الحشا ولا الغداء، ما نعاودش كل شيء من جديد. هنا البنات وجدت الباسينه تاعي الزرقاء كما راكم تشوفوا. تسحقوا زوج بيضات، تسحقوا حليب، زيت، سكر، وديروه كاكاو. حبيتها انا تكون يعني كامل قهويه، يعني بنيه. ديروا الكاكاو، la vanille، الخميره، وتزيدوا مغرف sucre glacé ولا مغرف نيشا، هذه اختيارية، لكن عادي كيكة كيما كامل كيكات اللي نحضروهم. هنا راني وجدتها البنات، كنت درت لها كيما قلت لكم كاكاو باش تجيني هكا بنيه. راني وجدتها وحطيتها هنايا، وراح ندخلها للفرن. الفرن لازم نسخنوه من قبل ونديروه في درجه حرارة متوسطه هكا باش تطيب مليح. وراكم عارفين المسكوتشو ولا الكيكه لازم تحلوش عليها باش تجيكم بنينه. شوفوا هنا كي جات البنات بعد ما طابت، جات بزاف شابه البنات. شوفوا بنينه وكي فيها بنه الكاكاو وذوق الكاكاو، تجي هايلة البنات. شوفوا كيما راني نوريكم. درتها القهوة تاع الحشيه، ومن بعد مباشرة البنات قلت نشرب بعد ما لحقت الحشيه، قلت خليني من الطعام المسكوتشو اللي درتها مع كاس jus، هذا مكان قلت نستقهوى بيهم هكا في بلاصة القهوة نتاع الحشيه. بعدها مباشرة البنات كنت قضيت، رحت جبت الفول هنا نقي فيه. هذه السلة نفعتني بزاف، جاية مع بعضها هكا. قلت نقي الفول ونديرو للحشا، يعني الطعام كنت درتو غدا وحشا البنات. في النهار درتو بالمرقه والدجاج وكل شيء، وفي الليل اللي بقى لي في الليل درتو باللبن والفول. هنا البنات راح نقي الفول تاعي ونديرو. بعدها مباشرة البنات كان جا الماء، رحت مباشرة البنات نواسي، يعني نغسل القش تاعي في الماشينه. وهنا كيما راكم تشوفوا البنات بعد ما غسلت القش وتعشينا وكاع، في الليل تفكرت بلي ما عنديش باش نشرب قهوة الصباح، يعني الايامات هذو كامل كنت درت البنات هنايا الغرس تاع التمر، وهنا عندي الزبدة كيما راكم تشوفوا ولا صول، شوية قرفه، ودرت الرفيس ولا الكعبوش ولا المعكره ولا البسيسه، كل واحد كيفاش تسميها. حضرتها البنات درتها طرية بزاف، جات بزاف بنينه. ما بغيتش ندير لها الشكل البنات، ما عرفت نديرها هكا يعني مثلثات، لكن اليوم درتها دوائر هكا، دورتها وخليتها. شوفوا بزاف جات بنينه البنات. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الطريقة وعجبتكم الوصفة وعجبكم الروتين، روتين شهر شعبان، روتين خفيف ظريف بغيت نطلع عليكم. وان شاء الله يا ربي تكونوا تصوموا بالصحة والستر، ونلتقي في فيديو اخر، والى اللقاء.